شاكر ده هياخد براءة، لا ده هياخد حكم، طب سوزة هتاخد حكم، ده فلان ده هياخد حكم، لا ده هتاخد براءة. فيديوهات كده كتيرة بشوفها للسادة الزملاء اخوان المحامين بيتكلموا فيها عن قضايا مشاهير التيك توك المقبوض عليهم حاليا، وبيتكلموا وكأنهم يا اما موكلين من هؤلاء الاشخاص او معاهم صور التحقيقات والقضايا، وبيقدروا يقولوا رأيهم من خلال هذه الاوراق. وفي الحقيقة هم كل المعلومات اللي عندهم خبر قروه في جريدة ان تم القبض على فلان، او خبر سمعوه او شافوه على السوشيال ميديا هم بيتكلموا ان الشخص ده اتقبض عليه. ده كل معلوماتهم عن الموضوع، لكن لا قروا اوراق ولا شافوا ادله ولا شافوا اثباتات ولا يفقهوا شيء عن الموضوع نهائي، وبناء عليه يطلعوا يكونوا رايهم ويثيروا الراي العام برايهم اللي ب 100% غلط. طالما انت ما قريتش وما تعرفش وما شفتش ولا، يبقى انت رايك غلط من غير ما اعرف ولا اسمعه ايه هو رايك. سواء انت بتحكم على موضوع من غير ما تعرف، سواء انت بتبرئ شخص من غير ما تعرف الاوراق ايه، ولا حتى قريت اي حاجه، ولا حتى موكل منه، ولا حتى هتاخد منه فلوس. فيا ريت نسيب القضاء في حاله، النيابه بتحقق وبتحيل اذا كان المتهم شايفه ان هو في ادله ضده، وبتتحفظ الاوراق لو شافت ان مفيش اي دليل على هذه الجرائم. احنا دورنا ان احنا نوعي الناس، نقول لهم معلومه، نقول لهم حاجه تفيدهم. لكن احنا نطلع نتكلم على مشاهير ونطلعهم ناس ابرياء لمجرد ان في ناس متعاطفه معاهم، او نطلعهم مدانين لان في سخط من الراي العام عليهم، لا ده مش دورنا. احنا دورنا فقط ان احنا نوعي ونقول المعلومه للناس عشان خاطر نفيدهم.